يسأل قلبي كلما طالت الأيام من بعد الغياب، فإذا طيفك يرنو باسما وكأني في استماع للجواب. أولم نمضي على الدرب معا كي يعود الخير للأرض اليباب؟ فمضينا في طريق شائك نتخلى فيه عن كل الرغاب، ودفنا الشوق في أعماقنا ومضينا في رضاع واحتساب. قد تواعدنا على السير معا ثم آجلت مجيبا للذهاب، حين ناداني رب منعم لحياة في جنان ورحاب، ولقاء في نعيم دائم بجنود الله مرحى بالصحاب.